عمي امشي، امنا لله. طلبات ننوش ما تخلص عمي. انت طلباتك تخلص؟ لا ما تخلص. تخلص؟ حسبالي يقول تخلص. يا الله، وقف وقف، على كيفك الدراجة، تباك توقع. شوف ننوش يريد. ايش تاخذ؟ هذا ليش؟ ها لا لا، عوفه هذا، عوفه. اما المسابقة الا تفتحه، بس عوفه. جيب، انا فتح لك، جيب. لا لا، على كيفك. okay، ها شو ربحت؟ وقف وقف، خل اشوفه. وقف. وين بعد شبس؟ بس اعطي مجال. وقف وقف، خل اشوفه، خل اشوفه وارجع لكم. لا ماكو، جمع خمس نكهات.